شو نعمل عقيد؟ امشوا نكمل لهم. Arrête, arrête. J'ai aperçu quelque chose. Je ne vois rien. Tu te trompes. Monte, allons-y. Je vais vérifier. Reviens, reviens ici. Soldat, soldat. Où es-tu? Il y a un problème. Montez. On va emmener un renfort. يلا يا رجال. يا مو هاتي عني. تقبرني، دول برغل وسكر وشاي. الله يسلم الديات. يا مو دلال. نعم يا مو. يا مو شو صار بالجبنات والمكدوسات؟ ليكن جاهزين. يا مو الله وكيلك ما في داعي، ليش عم تعذبي حالك؟ تقبرني، لو بقدر اعطيك ضي عيوني انت والرجال اللي معك ما بيكفي. يا مو، يا مو انا اذا ما رجعت بدي وصيكي لا تزعلي علي، ارفعي راسك فيني يا مو، ارفعي راسك فيني كوميات. شو؟ تقبرني لا تحكي هيك يا مو، بعيد الشر عن قلبك. إن شاء الله بترجع وبتفرح بأولادك يا حق. الله يخلي لي إياك. يا مو، يا مو بشو حط الجبنات؟ بكيس ولا بسك جلد؟ لك يا مو الجبنة بتنحط بسك جلد. دلال شغلي لي عقلك شوي، حطيهم بالتنكة الصغيرة ليكا ورا الباب. ايه ايه على عيني يا مو. يا خيرية ناوليني هالكيس من الرف الثاني الله يرضى عليكي. عجلي شوي. تفضلي مرت عمي. هاتي حبيبتي هدول شوية زهورات وبابونج ومليسة، والمرة الجاية إن شاء الله يامو بدبر لك أواعي لكل الرجال. كتر خيرك يا مو. خير الله يامو. مرت عمي ما عم ينحطوا معنا بعلبة التنك. لك يا لطيف ما بتعرفوا تعملوا شيء بدوني، روحي من وشي تحركي. يلا يلا فوت أخي فوت. سيك أخي، جبت لك شوية حباشات، بزورات، أمر الدين، خشاف، هيك مشان تتسلى أنت والشباب. ليش كل هاد لك أخي؟ ليش كل هاد؟ لك هذا واجبنا ولو. هات هات هسك نساعدك، الله يعينك على هالحملة. مسيك. الله يسلمك دياب.